السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. وقت يدخلكم هاد la vidéo، وان شاء الله يا ربي دائما تكونوا باحسن الاحوال نتوما والعائلات والاحباب نتاعكم. اول حاجة حبيت نرحب بكامل المشتركات اللي التحقوا بيا، نقول لكم اهلا وسهلا بكم، ومشتركاتي الوفيات اللي راهم معايا منذ بداية القناة نقول لكم تاني مرحبا بكم، والاخوات اللي تصادفوا بالقناة يعني ومازال ما داروش اشتراك نقول لكم اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد باذن الله تعالى. قبل ما نبداو la vidéo حبيتكم كامل تصليوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. دائما في اطار الجولات اللي راني نديرها معاكم عند محلات الاواني، toujours راني عند محل الاغا، يعني راني مازال نكمل معكم les vidéos اللي يعني صورت لكم زعما الصوالح اللي عنده، الاواني اللي عنده كامل. حبيت نكمل معكم هاد les vidéos هكا باش تزيدوا تكتشفوا الصوالح اللي راهم كاينين ومع الاسعار. دائما نقول لكم انا كي نمشي نصور لكم حاجة يعني ناكد لكم الاسعار، surtout الا كانت كاينه وموجودة في المنتوجات. اما اذا كانت ما كايناش ما نجمش نبقى شحال هادي وشحال هادي وشحال هادي. اما لا كي تكون كاينه ن profiter ال maximum نصور لكم الاسعار هكا باش تعرفوا بوحدكم. ايوا البنات، هذا الطابق العلوي اللي عند محل الاغا. محل الاغا نعاود نعت لكم فين جاي، في الطريق اللي تديكم لدار شرعه تاع امامه، راه باين يعني الطريق راه باين يعني قدام المحلات تاع الصفوة وكل شيء. المهم هنايا كانوا حاطين هاد الصواني كما راكم تشوفوا في ال doré، كاين على الاشكال والالوان والانواع، وثاني كل وحده والسومه تاعها كما راكم تشوفوا من الكبيرة للصغيره. اللي زعما مهتمة ولا اللي تحب هاد الصوالح ولا اللي كانت تحوس على الاخر، نقول لكم راهم كاينين هاد الصواني هما راكم تشوفوا راني صورتهم لكم. نتمنى انه هاد الجولة تعجبكم. bon ما عندهمش غير هاد الصواني، عندهم بزاف صوالح كانوا حاطينهم الفوق. انا كنت درت لكم les services تاع القهوة ونتاع لاتاي كلشي، دوك تشوفوا ثاني les services زعما تاع service à table، دوك تشوفوا كامل الصوالح اللي صورتهم لكم. ان شاء الله نتمنى لكم فرجه ممتعة. ما تنساوش like للفيديو، يعني j'aime ما تنساوهاليش للفيديو، وال partage، بارطاجيو هاد la vidéo مع الاهل والاحباب والاصدقاء هكا باش تعم الفائدة، وكذلك باش العائلة تاعنا تزيد تكبر مع بعض، نكبروا مع بعض ان شاء الله. شوفوا البنات هاد الجهة كانوا حاطين هاد les hachoirs هادو، دوك تشوفوا les prix تاعهم 250,000، 250,000. كانوا متوفرين بهذا اللون الاخضر واللون الوردي كما راكم تشوفوا. وكاين هادو تاني شوفوا البنات هادو تاني اشكال واحدة اخرى، يعني كاين هذا 490,000، هما جايين شوية صغار. كاين هذا 230,000. وهادو كامل 250,000. كان عنده كما راكم تشوفوا البنات عنده زعما الانواع تاع هادوك les hachoirs، وثاني عنده هادو تاع اللي يديروا العصير تاع الليمون ولا البرتقال كما راكم تشوفوا. وعنده ثاني ال batteur، كما هاد ال batteur يدير 360,000، هذا بزاف شباب هاد ال batteur. وكاين هذا يدير 200,000، وهذاك اللي فيه الغوج 140، وهذا 320,000 في ال grenat، والاخرين ثاني كل واحد و les prix تاعه. وكاين هذا هاي ستار ماشي مولينكس، هذا اللي يرحي حتى هو يرحي كلش، يرحي البصل يدير 280,000، يرحي كلش، يرحي المكسرات ولا. وكاين هذا ال bras mixeur ثاني 490، 460. شوفوا هذا ثاني 280,000. Voilà هادو تاع ال inox كما قلت لكم كامل 250,000، كامل 250,000. وعندها هاد les plateaux ثاني شابين 100,000، هذا 100,000 وهذا 140,000. وحاطين باللي السعر ثابت، يعني ما ينقصوا لكم ما يزيدوا لكم، كيما راه 140,000. وعنده هاد les services، هذا service هذا à table كما راكم تشوفوا. هذا normalement راه داير له 2,190,000. كما تاني هاد ال service، وهاد ال service تاني في ال noir. وكاين تاني هاد ال service كما راكم تشوفوا. هذا 2,720,000. يعني هادو هما les services اللي كانوا متوفرين عنده لحد الساعة. يعني وكما راكم تشوفوا هنايا الانواع نتاع هاد، شوفوا شغل هادو كيما كي تباصا هكا فيهم اليدين جايين شابين. كاين هادو شوفوا كيما هاد les plats هادو، هذا 120,000. المهم les plats هادو، هاد الصينيات هادو في ال doré كانوا عندهم متوفرين بقوة، يعني بزاف كان عندهم في المستطيل، في الدائري، في ال ovale، كانوا كاينين بزاف. وكاين هاد الطباسه ثاني، شوفوا البنات شحال شابين هادو، كاين متوفرين ثاني بزاف عندهم. اللي يحبوا يشريو كيما هكا يعني كامل service، يشريو 12 ولا 6 ولا ça dépend كل واحد وكش يحب. كاين الانواع راني نوري لكم هنا. هذا 21,000 للطبسي. Normalement 21,000، انا مانيش غلطه في ال prix. شوفوا شحال شابين عندهم طباسه شابين. يعني اللي تحب تشري تشريهم هكا complet كيف كيف، خير من اللي تشري كل حاجة من نوع. المهم انا حبيت نشارك معاكم كامل الصوالح اللي كانوا عندهم هكا باش تديو فكرة. ومازال باقي جزء واحد اخر دوك نحطه لكم، فيه ثاني بزاف صوالح شابين تزيدوا تتعرفوا عليهم، تشوفوا يعني واسم عندهم. هنا كما راكم تشوفوا هاد les services ثاني تاع ال jus ولا لي كل وحدين واسم يحبوا يحطوا فيهم. كاين هذا يدير 570,000 به بالكيسان تاعه 6 تاع الكيسان، وهذا يدير 570,000 كما راكم تشوفوا les prix. Voilà هادو من هنا تاني كما راكم تشوفوا. هاد les carafes هادو 6 بيهم بالاخر تاعهم يديروا 330,000، 330,000. شوفوا البنات هادو les carafes جايين بزاف شابين. هذيك الكبيرة المهم كامل هاد ال service كامل يدير 330,000، جايين هميين وشابين بزاف. وكاين هاد الكيسان تاني 6 بيهم بالاخر تاعهم. شوفوا كيش دايرين la couleur تاعهم، شابين تاني هما، شابين بزاف. ايوا ال prix تاعهم هذا يديروا 300,000، هي 300,000. وهنايا تاني هادو شوفوا شحال شابين. 470,000 هذا يدير هاد ال service يدير 470,000. المهم عندهم بزاف بزاف تاع الصوالح، استناوني في الفيديو القادم ان شاء الله دوك نبارطاجيه معكم حتى هو. نعاود نفكركم ما تنساوش ال partage وما تنساوش like اللي هي j'aime، وتعليقاتكم الحلوة تهمني اكيد. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة.